تظهر عظمة الخالق سبحانه وتعالى في خلقه، وتنعكس في كل متأمل، وفي كل عقل يفكر، وفي كل أذن تسمع. فالله سبحانه وتعالى خلق وأبدع في خلقه، فامتلأ بقدرته الكون من حولنا بأروع المخلوقات. إن الطبيعة الخلابة تريح القلب وتعالج الروح، والتأمل فيها والتفكير في عظمة خالقها يكسب الإنسان قوة إيمان كبيرة تجعله يؤمن أكثر بقدرة الخالق والثناء عليه وتسبيحه. بهذه اللوحات الفنية المرسومة باقتدال في هذا الكون وهذا الجمال الرباني، أقول لكم أنه لا يوجد أجمل من الطبيعة الخلابة بتضاريسها لتضفي الهدوء والسعادة على حياتنا. فاللهم أدم علينا نعمك التي لا تعد ولا تحصى.